طبعا كلنا عارفين الكابوريا وجمالها. النهاردة هنعملها بطريقة حلوة قوي كده، طريقة الناس السواحلية. كتير مننا ما بيعملهاش بالطريقة دي، طعمها بيبقى حكاية، كمان الرز بتاعها بيبقى تحفة. معايا هنا الكابوريا دي، والكابوريا دي مهاش كبيرة قوي، لكن طبعا يفضل ان احنا لما نعمل الاكلة دي نعملها بكابوريا تبقى كبيرة. كمان دي مش كابوريا يعني دي اللي هي الكابوريا الدكر، مش النوتي. هبدأ بقى اشيل الرجلين بتاعتها بالمنظر ده كده وافتحها بالطريقة دي كده. افتحها يعني مش هفتحها للاخر قوي. هبدأ بقى اعمل الكمية دي كلها بنفس الطريقة، اشيل الرجلين بتاعتها واستغنى عنها، وممكن اسلق الرجلين بتاعتها في مع حاجة تانية يعني، بحيث ان انا دي وهعملها بخلطة بالرز كده، فمش عايزة احط الرجلين بتاعتها معاها. بعد كده بقى هجيب طاسة على النار فيها شوية زيت، وهنزل بحوالي 4 بصلات متقطعين قطع صغيرة، او عاملاهم في الكبة بس مش فرماهم قوي. هديهم تشويحة كده مع الزيت، وانزل عليهم بمعلقة كمون كبيرة، وكمان معلقة ملح، واقلبهم كويس جدا مع بعض، وانزل عليهم بشوية مية صغيرين واسيبهم يستووا على النار، يعني يبقى نص سوا كده. هنزل عليهم بحبة مية صغيرين، ممكن ربع كوباية مية. الخلطة دي بتعمل ريحة رهيبة وبتدي طعم جميل. وابدأ بقى امسك الكابوريا بتاعتي اللي انا فتحتها، وابدأ احط فيها الخلطة دي، هي بنسميها مرتة. وابدأ بقى الفها بخيط، انا هلفها بخيط بس ان هو يمسكها بس علشان ما تتفتحش مني وانا بسويها. هعمل برضو كل الطريقة بالمنظر ده كده. همسك الكابورياية وابدأ ان انا احشيها بالخليط بتاعي واقفلها بالخيط لغاية ما اخلص الكمية اللي قدامي كلها. بعد ما خلصتهم بالمنظر ده كده، هجيب بقى حلة على النار، احط فيها حبة زيت صغيرين او زبدة حسب ما افضل، وانزل بقى بالكابوريا بتاعتي فيها، تاخد تشويحة كده، اقلبها. هنحط بقى معاها مستكة وحبهان، مهم جدا معاها وهي بتتشوح. حط معاها معلقة كمون، ملح، بس ما كترش كمان الملح علشان انا حاطه ملح في الخلطة. وانزل بقى عليها بكوبايتين من المية، مش عايزة المية بتاعتها تبقى كتيرة. اسيبها بقى كمان تستوي، وحطيت عليها باقي البصل اللي كان باقي معايا او المرتة بتاعتي، اسيبها بقى تاخد غلوتين كده مع المية. معايا بقى هنا بقى دي الكابوريا اللي فيها بطروخ، اللي بنسميها نوتي. ودي الرجلين بتاعه الكابوريا اللي احنا نضفناها. تعال بقى نعملها مع بعض دي شوربة. احنا طبعا سايبين الكابوريا التانية بتغلي. هنزل بقى، ده انا جبت حلة وحطيت فيها شوية زيت. وهنزل بقى بالكابوريا بتاعتي بفص توم الاول نشوحه مع الزيت، فصين توم مفرومين. وابدأ بقى انزل بالكابوريا بتاعتي مع التوم كده. حط بقى طماطم متقطعة طرنشات، فلفل حامي وبارد، بتحبيها حامية كتري من الفلفل الحامي، واقلبها مع بعضها كده، اديهم تشويحة كلهم مع بعض. بهاراتي بقى فلفل، كمون وملح، ما بحطش اكتر من كده.
وانزل بقى عليها بالمية واسيبها بقى تستوي. هنا بقى كانت الكابوريا بتاعتي خلاص غلت كويس جدا مع المية غلوتين. حطيت لها ملح، ظبطت الملح بتاعها، ونزلت بقى على الرز بتاعي، رز خسلاه، رز مصر عادي، وحطيته. اقلبها بس كده بالراحة عشان خاطر مهريش الكابوريا بتاعتي، وغطيتها. ودي كده شكل الكابوريا بعد ما خلصت. ده شكلها كده. طبعا بتقدميها بتشيل الخيط من عليها. ودي الكابوريا بتاعتي اللي سلقتها، ودي الشوربة بتاعتها، وبألف هنا، وبجد أكلة حلوة جدا.